عيسى، ضعنا في الصورة حول آخر التطورات والقراءات للحالة أو للإعصار. حياك الله سالم، وحيا الله المشاهدين الكرام من هنا من المركز الوطني للإنذار المبكر من المخاطر المتعددة، حيث يقوم المختصون هنا برصد هذه الحالة المدارية التي تتجه غربا نحو سواحل السلطنة. في الساعة 1 ظهرا أصدر المركز تنبيهه الأول، ولكن قبل دقائق أصدر أيضا في تغريدة رسمية بأن هذه الحالة المدارية قد تحولت إلى إعصار من الدرجة الأولى. معطيات كثيرة شهدتها هذه الحالة المدارية خلال الساعات الماضية سوف نتعرف عليها بإذن الله تعالى مع حمود بن سعيد الناعبي، أخصائي أرصاد جوية. أهلا بك حمود. ضعنا في آخر مستجدات هذه الحالة المدارية وقربها من السلطنة، ويعني ما تشير إليه القراءات العددية. شكرا أخي عيسى. بالنسبة للحالة المدارية، تعمقت من عاصفة مدارية باسم اطلق عليها اسم شاهين، وهذا الاسم مقترح من دولة قطر إلى إعصار مداري من الدرجة الأولى، حيث تبلغ سرعة الرياح حول المركز من 64 إلى 82 عقدة. يبعد مركز الإعصار عن أقرب نقطة في محافظة مسقط 500 كيلومتر، كما تبعد السحب المصاحبة لعين الإعصار من محافظة مسقط 350 كيلومتر، حركته باتجاه الغرب. نعم، أشرت إلى أن هنا 500 كيلومتر تبعد هذه الحالة المدارية عن سواحل محافظة مسقط. هل محافظة مسقط سوف تكون هي الوجهة المباشرة لهذه الحالة المدارية؟ بالنسبة لعبور الحالة المدارية ستكون في المناطق الممتدة من محافظة مسقط إلى أقصى شمال محافظة شمال الباطنة، حيث من المحتمل عبور الحالة المدارية كعاصفة مدارية ستنخفض حدتها من إعصار مداري إلى عاصفة مدارية من مساء يوم الأحد تاريخ 3 أكتوبر من المناطق الممتدة من محافظة مسقط إلى شمال الباطنة. وعند عبورها لهذه المحافظات، وهي الأقرب المناطق إذا بغينا أن نحددها، محافظة جنوب الباطنة وكذلك محافظة شمال الباطنة، ولكن تبقى فرصة الأمطار الغزيرة المصاحبة للحالة المدارية عند عبورها أمطار غزيرة جدا، حيث من المحتمل أن تصل من 150 ملم إلى 600 ملم، كذلك مصحوبة برياح شديدة السرعة، كما من المحتمل أن يصحبها كذلك نزول الأودية والشعاب وجريانها بغزارة شديدة. نعم، هذا ما يتعلق بالتأثيرات المباشرة للحالة المدارية. التأثيرات غير المباشرة، الأمطار متى سوف تبدأ، السحب متى سوف تظهر، يعني حدثنا عن التأثيرات غير المباشرة لهذه الحالة المدارية، متى سوف تبدأ؟ التأثيرات غير المباشرة هي بدأت من اليوم بامتداد سحب عالية ومتوسطة الارتفاع. التأثيرات الغير المباشرة كذلك تستمر ليوم غد السبت، حيث كذلك من المحتمل هطول بعض الأمطار المتفرقة على محافظتي شمال الشرقية وجنوب الشرقية، كذلك ارتفاع موج البحر على سواحل بحر عمان للمناطق الممتدة من رأس الحد إلى أقصى شمال محافظة الباطنة، حيث من المحتمل أن يكون الموج غدا هائج الموج. وعند اقتراب الحالة المدارية من سواحل السلطنة بشكل أكبر، من المحتمل أن يصل أقصى ارتفاع للموج من 8 إلى 12 متر. نحب أن ننوه من خلالكم للأخوة المشاهدين الكرام بأنه المناطق الممتدة من مسقط إلى أقصى شمال محافظة شمال الباطنة هي مناطق منخفضة، وأصلا الساحل متآكل نوعا ما، لذلك هناك فرضية غمر هذه المناطق الساحلية نتيجة تعاظم الأمواج القادمة من هذه العاصفة المدارية والإعصار حاليا نحو هذه المناطق الساحلية. لذلك نحب أن نخاطب الأخوة المقيمين في هذه المناطق بأخذ أقصى درجات
الحيطة والحذر عند اقتراب هذه الحالة المدارية وعبورها من مساء يوم الأحد، والتأثيرات ستستمر حتى صباح يوم الاثنين. ولكن تبقى مثل ما ذكرت قبل قليل أنه اشتداد سرعة الرياح راح تكون حاضرة حتى قبل اقتراب هذه الحالة. من صبيحة يوم الأحد راح يكون في ارتفاع في سرعات الرياح على محافظة مسقط، كذلك على محافظة جنوب الباطنة، على محافظة شمال الباطنة. عند عبور الحالة الجوية راح تتفاعل جبال الحجر مع الحالة المدارية، ففرصة تكون خلايا سحب ركامية على جبال الحجر على طول امتدادها من شمال الباطنة الظاهرة كذلك الداخلية تمتد إلى شمال الشرقية وجنوب الشرقية، وهناك فرص لهطول أمطار رعدية على الجبال مع تفاعلها عند قدوم الحالة المدارية باتجاهها، فقد نسجل كميات أمطار كبيرة جدا. ولذلك ننصح الأخوة المواطنين والمقيمين بأخذ أقصى درجات الحيطة والحذر عند عبور الحالة المدارية لأجواء السلطنة. نعم. ماذا عن محافظتي الوسطى وظفار ومحافظة أيضا مسندم؟ بالنسبة لمحافظتي وسطى وظفار فهي بعيدة كل البعد عن التأثير المباشر من هذه الحالة المدارية. أما محافظة مسندم فراح يكون هناك امتداد للسحب العالية والمتوسطة عليها. المناطق الشرقية من محافظة مسندم ستشهد ارتفاع في موج البحر، لذلك فرص كذلك الأمطار المتفرقة واردة على الأجزاء الشرقية من محافظة مسندم مع ارتفاع في موج البحر قد يصل يوم الأحد هناك إلى أكثر من 8 أمتار. نعم. سؤال أخير أخ حمود، خلال الساعات القادمة ربما اليوم القادم هل هناك احتمالية لأن تتطور هذه الحالة المدارية، أو هل هناك احتمالية أن تعود هذه الحالة المدارية التي تصنف الآن إعصار من الدرجة الأولى إلى عاصفة مدارية؟ هي تبعد حاليا مركز الإعصار عن أقرب نقطة في محافظة مسقط 500 كيلومتر. احتمالية التعمق واردة خلال ال 24 ساعة القادمة، ولكن الظروف المحيطة المصاحبة عند تحركه باتجاه سواحل بحر عمان سيلاقي كتلة هواء جافة ستحجم من تعمق هذا الإعصار، لذلك احتمالية تعمقه إلى إعصار من الدرجة الثانية هي احتمالية واردة، ولكن نستبعدها نحن في الوقت الحالي. ولكن ما نحب التأكيد عليه أنه عند عبور الحالة المدارية سيكون كعاصفة مدارية، وعند عبوره إلى اليابسة بشكل أكبر سينخفض إلى منخفض مداري عميق. ولكن دائما نحن نقول أنه مهما كانت تأثير الحالة وتصنيفها يعني عند عبور الحالة الجوية كعاصفة مدارية أو كمنخفض مداري عميق، تبقى كميات الأمطار المصاحبة للحالة المدارية كميات كبيرة، يعني تصل إلى بعض الأحيان إلى أكثر من 450 إلى 500 مليمتر. رياح شديدة السرعة، وكذلك فرصة هطول الأمطار بغزارة وجريان الأودية وفيضانها. المناطق الساحلية لبحر عمان يعني من محافظة مسقط، محافظة جنوب الباطنة، محافظة شمال الباطنة، مناطق منخفضة غمرها بمياه البحر نتيجة تعاظم الأمواج ونتيجة اشتداد سرعة الرياح راح تكون واردة جدا. لذلك مثل ما ذكرنا قبل قليل الحيطة والحذر، أخذ أقصى درجات الحيطة والحذر لهذه المناطق. نعم. حمود بن سعيد الناعبي، أخصائي أرصاد جوية، شكرا جزيلا لك. شكرا لكم. نعم. كما تابعنا سالم تابع أيضا المشاهدين الكرام، العمل هنا عمل دؤوب جدا على رصد هذه الحالة المدارية كما ذكرنا. التنبيه الأول صدر في 1:00 ظهرا، هناك أيضا تنبيه سوف يصدر بعد 1:00 بعد منتصف الليل، أي بعد قرابة 3 ساعات. هذا يستدعي أن نستقي المعلومة من مصادرها الرسمية حتى نكون على بينة ودراية حقيقية تحديثات هذه الحالة المدارية، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلها أمطار خير وبركة، وأن يجنب بلادنا كل سوء ومكروه. إليك سالم. اللهم آمين. شكرا جزيلا عيسى بن خلفان الكعبي، كنت معنا من المركز الوطني للإنذار المبكر من المخاطر المتعددة
وشكرا لضيفك الكريم.